وبسم الله. محتويات العلبة سلك شاحن تايب سي تو تايب سي، وورقة تقول استغنينا عن الشريحة الفعلية. ايفون 17 برو ماكس باللون البرتقالي الكوني، السعة اللي معي 2 تيرا بايت. اما لون الايفون اتوقع راح تتغير نظرتك عن اللون البرتقالي بشكل كبير بعد ما تشوف تفاصيل الايفون شلون صاير رهيبة من ناحية العدسات، اطراف الالمنيوم، اللون ككل راح رهيب. الله يرزق كل واحد يشوف هذا المقطع واحد مثله احسن. اكتب لي في التعليقات وش حاب تعرف عنه او نجرب اكثر.